السلام عليكم، كيف دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ هانين؟ كيف دايرين خوتي وخواتاتي؟ وجاوني شي رسائل كيقولوا لي علاش كتقولي البنات حتى الاولاد حتى هما كيتفرجوا فيك. كنقول لكم شكرا لكم بزاف، ربي يخليكم والله يجازيكم بخير، وشكرا لكم على الوقت اللي كتخليوه ليا وكتفرجوا ليا في الفيديوهات. الله يكثر خيركم والله يجازيكم بخير. صراحة الله ماشي غير الولاد، ماشي غير البنات، الاولاد والعيالات، الامهات وكل شيء كل شيء كل شيء. كنشكركم بزاف اللي كتضيعوا الوقت ديالكم وكتخلوه ليا وكتفرجوا ليا، وشكرا على المشاهدة ديالكم. وصراحة الله راه كيوصلوني، الله يجازيكم بخير، شكرا بزاف بزاف بزاف، وشكرا شكرا. كلمة شكر قليله في حقكم والله العظيم، وغنبقى دائما نشكركم، يعني بلا بكم ما كاين والو. وهنا اخوتي راه غنوجد معكم واحد الخبز ديال الدار. انا راه كنت كنعجن، انا نقول والله تنصور هذا الفيديو تشوفوا طريقه العجينة ديالي. انا راه صراحة الله طريقه العجين ديال طريقه العجينة ديالي راها ساهله ماهله. هنا راني كنقلب على الملحة وسنيده، ضروري كندير واحد العويشه ديال سنيده، ضروري شوية سنيده باش يجي الخبز محمر. هنايا درت ال force ودرت الدقيق القمح، الفينو ولا الزراع اللي كان كنديروه صافي. كديروا قد يعني ما كتغلبوش حاجة على حاجة، وشوية الملحة. انا راه صراحة الله باديه معكم بكل شيء باللي كاين، اللي كاين قضيو به، يعني يكون غير الزرع قضيو به صراحة الله. وصافي هنا درت واحد شوية الخميره ذوبتها مع صراحة الله كتذوب خير ما كديريها في العجينة كتبقى ما كدوبش مزيان. كنديرها في واحد الزليفه وكتذوبها، راه كتشوفوني كندوب فيها. وصافي غنرميها تما كاينه شي مليحة. وكاين اللي كيبغي يدير الملحة هي الاخرى. انا راه كنخلط كلشي وكنعجن كلشي، وها نتوما معايا. انا صراحة لا ما كندلكش العجينة حتى تبقى طرطاق ولا العجينة تولي في يدي يعني خفيفة، ما كنجريها الخبز ديالي كيجي زوين. ما كنجريها كندورها واحد شوية صافي، كنخليها ترتاح، وكنولي نقرصها صافي وكنطيبها عادي، كيجي الخبز زوين. ممكن بعض السيدات كيبقاو يعجنوا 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 يدلكوا. نتوما معنا، ودائما دائما دائما العجينة جريوها في الاول. باش الا جريتوها في الاول ماشي تجريوها عاوتاني، الا جريتوها كتبقى خفيفة، ماشي بحال تعجنوها قاطحه مدقصه وتبقاو توليو تدلكوا فيها في الاخر وما تبغيش حتى تدلك ليكم. درت شي حاجة تحت الطريقة تصلب، ولفين ندير واحد الخريطة نفرش القصاير باش متبقاش تهرب ليا. هاد الحواشي جمعوهم حتى هما ما تخلوش. المراة قال لك كتعمل القصريه كيفاش دايرة، واش مجموعة ولا مرونة. هاد الجناب هذا بعض المرات كنعجنها غير في البانيو والله، كنجريها وندورها نجمعها ونخليها في البانيو ونغطيها بواحد المنديل ونخليها تما كاينه على قبل هاد الحاجة القصريه. انت كدلكي وهي غادية خاصك ديري لها ضروري واحد الخريقه باش ما تهربش ليه. اما البانيو محكمة فيه. ها نتوما دابا كتبان لكم الخوف. دابا غنزيد غير واحد الدليكه نجمع بها القصريه ونغطيها ونخليها حتى ترتاح واحد شويه، ونجي نقرصها، نجي نلولبها. نجيب واحد المنديل، منديل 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 بنت المدينة. لا لا لا. الصينية انا ما كنديرش في الطابله ولا كندير في شي بلاصة اخرى، كندير فيه هاد الصينية ديال الفران، كندير فيها واحد شوية السميد باش ما يلصقش شوية وصافي. كنعجن بحال ما كنقرص وكنخشي ليش الفران. الا كانت مزروبه راه كتشد الفران، كنسخنو واحد شوية. الا كانت زعما كنت مدروكه بالخبز ما عنديش، كنسخن الفران نسخنو واحد شوية كل واحد، ويعني تحسي بيه دفا الفران صافي. ملي تحسوا بالفران دفا كتطفيو الفران وكتخشيو الخبز في الفران، دغيا كيخمر ليكم، دغيا كيخمر وطيبو كيجيكم زوين. يعني راه بلا ما تبقاو عاوتاني تغطيو، تكونوا مدروكين عاد تغطيوه وتسناو باش يخمر ليكم. وانا هاد الطريقة اللي كندير ما كان قلت لكم ما كنقرصش في الطابله ولا في الوصلة، كنقرص يعني فيه نيشان في الطاوه ديال الفران وكنخشيهم في الفران، كنخشيهم تما. كاينات نقدر نلف هنا واحد المنديل صغير صافي، نخليهم حتى كيخمروا واحد شوية، عاد يطلعوا واحد شوية ونشعلوا لهم الفران. وهنا من بعد ما اختمر الخبز ها هو كيبان لكم، كاين اللي بغى يدير les fourchettes، اللي بغى يشدو بحال ما هكا بموس يقسمو بحال ما هكا من الوسط، ديروا ليه بحال ما هكا يقطعوه باش تهبطوها حتى لتحت، يعني عاد تضربوه. الا كان شي موس ماضي، ما كانش بلاش، ديروا غير فرشيطه وهنيو راسكم. هكا كيجي زعما كاين منظر، كيجي منظر زوين، فيه بحال ديال الزنقة ماشي ديال الدار. شكل زائد. كاين اللي كيعمل هذوك، شكون نقول ليهم، هذوك الزيزوارات اللي كيديروهم كاع عمرين المحلبات، كيحسكوا بهم دغيا، كيجي دغيا كدوزي بهم طط طط دغيا. وكاين اللي كيبغي يرشو بالحليب بحال ما هكايا، كاين اللي كيبغي يرشو بالماء. انا غندير ليه حتى شي حاجة، ها هو معكم عادي، ما غندير ليه حتى شي حاجة. صافي غندخلو الفران، غنحطوه لتحت. نديرو لتحت، والطاوه الاخرى انا غنجيبها حتى هي نديرها الفوق، نشعلها من الفوق ومن ندير طيب. هذا هو الخبيز اللي شاركت معكم، هانتوما كيفاش جا، هو صراحة واعر زوين. بان لكم ها كله محمر بحال بحال، كله هشيش، كلشي بحال بحال. نجرب معكم هذه، نفتحها وتشوفوا كيفاش جا الخبيز، باقي سخون. كيجي زوين. انا ما كنعجنش حتى العجينة، ما كنعجنهاش، يعني زعما كاينه راه وريتكم كيفاش ما كندلكهاش حتى الدلك، ما كندلكهاش. ها انت كيفاش جا كيجي مفشفش، كيجي رطب. هانتوما اش كيبان لكم ولا لا؟ الكاميرا بعيدة عليا. هانتوما كيفاش جا، راه جا واعر زوين واقتصادي ديال الدار. نتمنى ان شاء الله تجربوه وتاكلوه مع وليداتكم بالصحة والراحة، ونقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.